طبعا كلنا اتحكلنا عن اللي كان بيسافر العراق، كان بيرجع بمراوح وبطاطين وزكايب فلوس دنانير زي ما بيقولوا. بس ما اتحكلناش عن موضوع انعاش الطائرة، واتحكلنا عن موضوع تأهل مصر لكأس العالم في التسعينات او في بداية التسعينات، لكن ما اتحكلناش عن اللي حصل بعد فوزنا على الجزائر. وبرضه اتحكلنا عن حب الرئيس صدام حسين للمصريين، لكن ما اتحكلناش عن اللي حصل في اواخر الثمانينات. كوبايه الشاي بتاعتك ويلا بينا نحكي في اللي ما اتحكاش. اهلا وسهلا بيكم وحلقه جديده في حكايه في الخمسينه. قبل اي شيء، الحلقه دي ملهاش اي علاقه تماما بالسياسه، ولكن هنحكي عن وقائع حصلت في فتره معينه وصل لنا منها الجزء البامبي او الجزء المزهزه زي ما بنقول، ولكن في بعض التفاصيل معرفناهاش. طبعا في اوائل الثمانينات انشغلت العراق بحربها القاسيه مع ايران، واتجند مئات الالاف من الجنود العراقيين، وسوق العمل في العراق كان فاضي تماما. ده اللي خلى الرئيس صدام حسين يعفي المصريين من التأشيرات، ده اللي خلى المصريين تروح للعراق بأعداد ضخمة جدا جدا جدا. نجارين، سباكين، حلاقين، معلمين، أطباء، مهندسين، كل المهن راحت للعراق علشان تشتغل هناك وتسد الفجوة اللي موجودة في سوق العمل في العراق. علشان توصل أعداد المصريين الموجودين في العراق من 1980 ل 1990 حسب الإحصائيات 3 مليون نسمة. طبعا كانوا بيعملوا تحويلات سنويا بمليار دولار. ولكن الموضوع في البداية كان ماشي جميل جدا جدا، والناس بتشتغل والموظفين المصريين بيشتغلوا وبيكافحوا في شغلهم وبيعملوا تحويلاتهم، وحول بقى مراوح، تبقى بطاطين، ثلاجات، اي اجهزة كهربائية ابعتها لمصر وابعت فلوس زي ما انت عايز، لان الجيش العراقي مشغول بالحرب. ولكن بدأت تنتشر أخبار بفتح باب التجنيد للمصريين في الجيش العراقي علشان يشاركوا في حرب إيران أو حربها ضد إيران أو حرب الخليج الأولى. طبعا معنى إن أنت تتجند في جيش مشارك في حرب، ده معناه إن أنت ممكن ما ترجعش على رجلك، أنت ممكن ترجع في تابوت، وده فعلا اللي حصل. بدأ المصريين يرجعوا في توابيت. الموضوع كان في الأول مبرر وطبيعي جدا، أنت مشارك في حرب فطبيعي إن أنت في أعداد هترجع لي في توابيت، لحد سنة 1988 وهي لحظة انتهاء حرب الخليج الأولى. يعني معناها مفيش حرب، يعني معناها إن في مئات الآلاف من الجنود هترجع تاني. طيب مئات الآلاف من الجنود لما هيرجعوا هيشتغلوا إيه؟ هيتسرح 3/4 هيتسرح، يعني مالكش شغل في الجيش، انزل اشتغل شغل ميداني. طيب المصريين شغلوا مكان كبير جدا في سوق العمل في العراق. الجنود العراقيين لما رجعوا ما لقوش لنفسهم شغل، لقوا نفسهم في حالة بطالة. يبقى الجندي او العسكري موجود قاعد في بيته مش لاقي شغل، وشايف العمال او المهندسين المصريين نازلين شغلهم الصبح ورايحين يشتغلوا. رايحين فين؟ رايحين الشغل. جايين منين؟ جايين من الشغل، وانا ابن البلد قاعد مش لاقي شغل. ده طبعا عمل حالة من الاحتقان الشديدة اللي بدأت تدريجيا، وده خلى بعض أصحاب العمل يستغلوا النقطة دي. أنا عندي دلوقتي في تنافس ما بين جنود عراقيين راجعين ما عندهمش أي اكسبيرينس في أي شغل، وعندي عمال مصريين ممكن أتك عليهم، لأن دول في الأول وفي الآخر مش قاعدين في بلدهم. فبدأوا يعملوا إيه أصحاب العمل؟ بدأوا يزودوا عدد ساعات العمل ويقللوا المرتب، ويتقال له لو مش عاجبك امشي. في عشرات العراقيين واقفين لك على الباب، لو انت مشيت هجيبهم يشتغلوا بنص مرتبك. وده طبعا اللي ادى لترحيل الاف العمال من العراق ورجوعهم لمصر علشان يحل محلهم الجنود المسرحين العراقيين. ولكن في حاجة بسيطة حصلت خلت الاحتقان يوصل لذروته. ايه هي؟ الجنود العراقيين قعدوا حوالي 8 سنين او 10 سنين في الحرب. في منهم اللي اتقال ان هو اتاخد اسير، وفي منهم اللي اتقال ان هو مفقود، وفي منهم اللي اتقال ان هو ممكن يكون اتقتل. ده اللي خلى الارامل العراقيات يتزوجوا من عمال وموظفين مصريين، ده طبعا بعقود شرعية، لان ازواجهم مفقودين واسرى مش معروف هما فين، اتقطعت كل اخبارهم في الحرب. فطبعا الجنود دي لما رجعت ولقيت زوجاتها متجوزين مصريين فاتجننوا. يعني انت واخد شغلي وبتشتغل في بلدي وكمان بتتجوز مراتي؟ ده اللي خلى الموضوع
يوصل لذروته. ولكن القشه اللي قطمت ظهر البعير كانت في 18 نوفمبر سنه 1989. احفظوا كويس التاريخ ده. كانت مباراه مصر والجزائر. مصر فازت على الجزائر وصعدت لنهائيات كأس العالم سنة 1990. ولكن أثناء احتفال المصريين في منطقة اسمها المربعة في بغداد، المنطقة دي كان فيها أعداد مصريين يعتبر هم اللي موجودين في المنطقة دي بس. كانوا موجودين في الشارع بيحتفلوا طبيعي جدا، ولكن سيارة لشخص عراقي ما تعرفش هل هو بيحب المنتخب الجزائري؟ هل هو غضبان من شيء معين؟ هل في حد بعته؟ ما تعرفش دنيته ايه، لكن دخل في وسط التجمعات والاحتفالات دي ودهس المصريين اثناء احتفالهم. ده اللي ادى لوفاة شخص واصابة عشرات من الاشخاص. طب المصريين يسكتوا؟ لا طبعا، قعدوا يكسروا في محلات شارع الرشيد والسوق العربي. طبعا العراقيين لما شافوا حاجة زي كده نزلوا، وحصلت اشتباكات وحصلت حرب شوارع رهيبة امتدت لساحة التحرير وشارع الجمهورية وشارع النهر، وكانت اشتباكات رهيبة جدا. طبعا ده اللي خلى قوات التدخل السريع العراقية تتدخل وأطلقت غاز مسيل للدموع، ولكن قعدت تضرب رصاص حي على التجمعات المصرية وأسقطت 44 قتيل مصري، واللي اتبقى اتقبض عليهم. مئات تم القبض عليهم في خلال 4 أو 5 ساعات. وطبعا ال 44 واحد اللي ماتوا رجعت جثثهم في جمعة اتسمت الجمعة الحزينة، رجعت لمطار القاهرة صالة واحد، ومن هنا بدأت تتوافد توابيت المصريين أو توابيت الموتى المصريين بالعشرات وبالمئات. بيتقال لك إن هو كان في مثلا شهر ما تنزلش فيه ولا تابوت أو ما تنزلش فيه ولا جثة، تاني شهر ينزل فيه حوالي 100 أو 200 تابوت. طب احنا في الحرب كنا ماشي بنستقبل جثث أو بنستقبل توابيت علشان خاطر كانت في حرب وبعض المصريين كانوا مشاركين فيها، فطبيعي إن هم ممكن يرجعوا أموات. ال 44 ماشي، كان في ماتش وحصل شد وجذب وحصلت مشاحنات، و44 رجعوا لنا في توابيت. طب ليه كل شوية يرجع 100 تابوت 50 تابوت؟ ده الرئيس حسني مبارك قال في وقت من الأوقات إن أعداد التوابيت أو أعداد الموتى وصل ل 8000، وفي بعض الصحف قالت إن الأعداد أكتر من كده بكتير. ولكن لما تم التركيز على التقارير الطبية اللي بتوصل مع النعوش دي أو التوابيت دي، كنا بنلاقي مكتوب في التقرير الطبي تهشم في الرأس، احتشاء في عضلة القلب، صعق كهربائي، تهتك في الوجه، حادث سير. ولكن لما المنظمات الحقوقية في مصر بدأت تركز قوي مع الموضوع ده والتقارير دي، التقارير بقت توصل فيها مكتوب كلمة واحدة: الأسباب ما زالت قيد البحث، يعني موت يا حمار. طبعا في وقتها الشارع المصري بدأ يتقلب على صدام حسين ويتقلب على العراق، ويتقال يعني انت المفروض بتحبنا وبتقول ان انت بتحبنا، ويحصل حاجة زي كده. بل وصلت ان في اتهامات من مجلس الشعب المصري ان صدام حسين او النظام العراقي هو المتسبب في القتلى دول علشان خاطر موقف مصر من حرب العراق مع الكويت. ولكن المهيب والمجيد لما ترددت الاسئله دي كتير قوي قدامه، طلع في تصريحات وقال ان المصريين لهم معزه خاصه في قلب النظام العراقي، وان المواطن العراقي بقى بيستخدم ايده كتير في العراق اكتر ما بيستخدم لسانه. وده طبيعي جدا بسبب ان العراق او العراقيين خاضوا حرب لمدة 8 سنين. يعني معناها ان دي حالات فردية انا مش هسيطر عليها. الناس دي اتعلمت العنف عشان خاطر الحرب اللي كانت فيها. ولكن تم اغلاق ملف النعوش الطائرة او التوابيت الطائرة من غير حتى ما نعرف ال 8000 واحد ماتوا ليه، ذنبهم ايه، ومين المتسبب في قتلهم. انا ما عنديش حتى الان الاجابه، ولو انت عندك الاجابه او ليك وجهه نظر يا ريت تنزل تقولها لنا تحت في التعليقات. لو انت بتتفرج عليها على اليوتيوب ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، ولو انت بتتفرج عليها على الفيسبوك اعمل شير للفيديو، لان الفيديوهات او الحلقات اللي جايه هتعجبكم قوي. شكرا جدا ليكم، كان معكم حسام ثروت، حكايه في الخمسين.